on considère un gaz diatomique, donc un gaz qui fait juste les atomes, supposé parfait, contenu dans un cylindre horizontal fermé par piston, qui se déplace sans frottement. Donc un cylindre horizontal fermé par un piston. هذا هو le piston. هذا le piston qui est déplacé, donc يطلع وكيهبط, sans frottement, بدون احتكاك. À l'état initial, le gaz a une température T0, un volume V0, une pression P0. يعني يعطينا هنا l'état initial شنو كيساويو لي فاريابل d'état. يعني في الحالة البدئية قبل ما تبدا la transformation ولا les transformations كل حاجة شنو كتساوي. السؤال رقم 1: on fait subir à ce gaz une compression isotherme jusqu'à atteindre la pression P1 égale à 10 P0. Donc هاد لو غاز اول ترانسفورماسيون غتكون اون كومبريسيون. فاش كنقولوا كومبريسيون يعني لا بريسيون غادي يتزاد. ايزوتيرم يعني ا تمبيراتور كونستانت. ترانسفورماسيون ايزوتيرم يعني كتكون فيها تي كونستانت او كور دو لا ترانسفورماسيون. اذا عطينا ليطا فينال لا بريسيون شحال غتساوي 10 بي 0 هي 10 يعني غدوبل 10 المرات. السؤال هو calculer le volume final et les échanges de travail et de chaleur du gaz avec le milieu extérieur. Donc le volume final يعني الحجم النهائي بعد مسألة هاد لا كومبريسيون هادي. ثم من بعد بغينا شنو كتساوي دبل في لو ترافاي وشنو كتساوي كيو. الوغ نبداو ب في هي الاولى. نديرو هاد لا ترانسفورماسيون هادي باش نعرفو علاش خاصنا نقلبو. الوغ البداية ديال لا ترانسفورماسيون او ليطا انيسيال عندنا بي 0 تي 0 في 0. ثم عندنا une transformation donc compression isotherme يعني température constante. علاش غادي نحصل يعني في ليطا فينال بالنسبة لا température constante إذن غتبقى هي نفس تي 0. لا بريسيون ولات هي 10 بي 0. بالنسبة للفي ما عندناش، هو اللي كنقلبو ليه في اف ما عندناش. إذن كيفاش يمكن ليا نحدد في اف؟ هنا عندنا ان غاز بارفي une transformation isotherme. إلا عقلتو شفنا هادي في الدرس يمكن لينا نذكرو بها دابا انطلاقا من هاد لا غولاسيون هادي اللي هي بي في إيكال ان ار تي. حيتاش لا تمبيراتور كونستانت دونك لا تمبيراتور كونستانت ار حتى هي كونستانت حتى ان كونستانت حيت ان سيستيم فيرمي. إذن بي في كونستانت دونك ا تمبيراتور كونستانت on a PV est une constante. يعني في لا ترانسفورماسيون كاملة فين ما جيت في لا ترانسفورماسيون حسبت لو برودوي بي في راه ما كيتبدلش دائما بي فوا في كتبقى هي. فحتى في ليطا انيسيال و ليطا فينال يعني في ليطا انيسيال شحال كيساوي لو برودوي بي في كيساوي بي 0 في في 0. وفي ليطا فينال شحال كيساوي لو برودوي بي في كيساوي بي فينال فوا في فينال. إذن هادي هي العلاقة اللي غادي نخدمو بها بما أن الهدف ديالنا هو في فينال. إذن شنو غتعطيني هادي؟ تعطيني بلي لو فوليوم فينال تيكال بي 0 في 0 على لا بريسيون فينال كتساوي الوغ بي 0 عندي في 0 عندي بي فينال هي 10 بي 0. نعوضوها تبقى عندي بي 0 في 0 على 10 بي 0. اختزلو تبقى ليا في 0 على 10. دونك بالنسبة لآخر حاجة في هاد التمرين هذا les expressions littérales seront données pour toutes les questions en fonction de P0, V0, T0, P1 et gamma. يعني هادوك التعابير الحرفية خاصهم يكونوا en fonction ديال هاد لي بارامتر هادو ما نديروش ليهم شي حاجة أخرى. حنا بالنسبة لينا عندنا V0 على 10 دونك هادي مقبولة. صافي نتوما ديرو دابا لابليكاسيون نوميريك اللي مغاديش نبقاو نديروها حنا باش منضيعوش الوقت. بالنسبة لينا لابليكاسيون نوميريك كلشي كيعرف يدير. شنو من بعد لي زيشونج دو ترافاي. الوغ نحسبو لو ترافاي دونك ديجا حسبناه في الدرس يعني لو ترافاي بوغ اون ترانسفورماسيون ايزوتيرم حنا حسبناه بالنسبة لي ترانسفورماسيون كاملين. حاجة اللي مدرناها في الدرس هي لو ترافاي بوغ اون ترانسفورماسيون ادياباتيك واللي كاينة الفرصة غادي نشوفوها في هاد التمرين هذا. دونك شنو كيساوي لو ترافاي؟ هو الانتيغرال ديال لو ترافاي إليمونتير ياك كيساوي لو ترافاي إليمونتير هو موان بي إكستيريور فوا دي في. دائما نتوما بالنسبة ليكم لا ترانسفورماسيون كتكون ريفيرسيبل
يعني بي اكستيريور هي نفسها لا بريسيون لداخل، يعني هادشي هذا كيساوي لانتيغرال ديال موان بي دي في كتساوي. وهنا راه عاطينكم واحد القضية. دونك هنا هاد لو بيستون هذا سو ديبلاس سون فروتمون، حيت إلا كانوا لي فروتمون اوتوماتيكمون لا ترانسفورماسيون ما كتكونش ريفرسيبل. هادي من بين الامور خاصكم تردوا ليها البال. فاش كتكون عندي لي فروتمون لا ترانسفورماسيون ما كتكونش ريفرسيبل. اذا غنخرجوا شنو غادي نخرجوا؟ حيت لا ترانسفورماسيون هنا ايزوتيرم، شنو غادي ندير؟ نعوضو بي ب ان ار تي، ان ار تي على في من العلاقه ديال لي غاز بارفي فوا دي في. اذا غادي نخرجوا ان ار تي كامله برا حيتاش كونستونت، ان كونستونت ار كونستونت وحتى تي كونستونت كتخرج من الانتيغرال، تبقى لي موان ان ار تي في الانتيغرال دي في على في اللي كتساوي موان ان ار تي الانتيغرال ديال دي في على في. هادي هي الالان ديال في، الان ديال في. ثم كنديرو الانتيغرال ديالنا من ليطا انيسيال ليطا فينال. الوغ حنا بالنسبه لينا شنو هو ليطا انيسيال؟ هو بي زيرو تي زيرو في زيرو، وليطا فينال هو بي فينال تي فينال في فينال. مي انا شنو هي لا فاريابل ديال الانتيغرال اللي عندي هنا؟ هي لو فوليوم. دونك هنا في هاد لي بورن ديال الانتيغرال كندير لو فوليوم، يعني هنا غادي ندير في انيسيال وهنا غادي ندير في فينال. دونك في انيسيال في فينال، ولا في زيرو هما مسمينها في زيرو، وبالنسبة لي زوطخ ما مسمينهمش. دونك نعوضو دابا هنايا ناقص ان ار تي في الان ديال في فينال ناقص الان ديال في انيسيال. هادي كيمكن لي نكتبها بهاد الشكل هذا، ناقص ان ار تي في الالان ديال في فينال على في انيسيال، يعني الان ديال ا ناقص الان ديال بي هي الان دو ا على بي. نعاودو دابا دونك ناقص ان ار تي في الالان. شوف هادي واخا شفناها في الدرس هاد العلاقات هادو، ولكن في ليكزامان خاصك تكتب هادشي. ما تكتبش لي لو ترافاي نيشان كيساوي ناقص ان ار تي الالان ديال في فينال في انيسيال، حيت هادي معروفة ولكن خاصك تكتبها لي. في فينال شحال هي؟ في زيرو على 10 و في انيسيال هي في زيرو. دائما حنا نخليو هاد لو شيما حدانا باش نعرفو كيفاش نخدمو، باش نعرفو لي فالور. دونك كتبقى عندي ناقص ان ار تي ناقص ان ار تي في الالان ديال 1/10. لكن حنا لي ريزولطا مطلوب منا اون فونكسيون ديال بي زيرو في زيرو تي زيرو بي ان غاما. شنو عندي هنا؟ عندي ان ار، ما عنديش هنا ان ار. اذا خاصني نحيد هاد ان ار. كيفاش غادي نحيدوها؟ تو سامبلومون هاد ان ار تي هي بي في، و بي في كونستونت، يعني سوا خديت بي انيسيال في انيسيال ولا بي فينال في فينال ماشي مشكل. غير هو حسب التمرين تيقول لي يعطيني لي ريزولطا كاملين اون فونكسيون ديال ليطا انيسيال، فغادي نكتب انا بي زيرو في زيرو. دونك كتساوي ناقص بي زيرو في زيرو في الالان ديال 1/10. دونك هذا هو لو ترافاي. يمكن لك تكتبها هي بي زيرو في زيرو في الالان ديال 10. الا قلبنا هاد الالان هذا بغيتي تخليها بحال هكاك ماشي مشكل. دونك السؤال الموالي لا شالور. دونك لا شالور ايشونجي. دونك انا بالنسبه ليا نحسب لو ترافاي اولا نحسب لا شالور، والاخرى كنستنتجها من لو بروميير برينسيپ، حيت لو بروميير برينسيپ كيجمع ليا هاد الجوج هادو. دونك شنو هو لو بروميير برينسيپ؟ تيقول لي بلي لا فارياسيون ديال لينيرجي انترن شنو كيساوي؟ كيساوي لو ترافاي بلوس لا كونتيتي دو شالور. دونك انا عارف لو ترافاي، يمكن لي نحسب حتى هاد دلتا او، نخرجو كيو من هنايا. الهدف ديالي هو ليشونج تيرميك. دونك كيو تيغالا دلتا او موان دبليو كتساوي شنو؟ كتساوي دلتا او. شفنا اون فورمول كنستعملو مباشرة في الدرس، هي هادي سي في فوا تي فينال موان تي انيسيال، تي فينال موان تي انيسيال ناقص دبليو. وحيتاش لا ترانسفورماسيون بالنسبة لينا حنا ايزوتيرم، يعني تي فينال هي نفس تي انيسيال كيساوي تي زيرو. غادي نكتب هنايا، نكتب سي في في تي زيرو ناقص تي زيرو ناقص دبليو كتساوي تي زيرو ناقص تي زيرو هي زيرو، تبقى ليا ناقص دبليو. إذا يمكن ليا نستنتج مباشرة كيو اللي هي بي زيرو في زيرو في الالان ديال 1/10، أولا بي زيرو في زيرو في ناقص الالان ديال 10 اللي بغيت. دونك هذا السؤال الأول. دونك لا دوزيام كيسيون دابا. اون دي طون
le gaz adiabatiquement de façon réversible de manière à la ramener à sa pression initiale. Calculer à la fin de cette détente le volume final du gaz, l'abaissement de la température delta T, la variation de la température, le travail fourni par le gaz et sa variation d'énergie interne. إذا عندنا une transformation adiabatique réversible. Donc عندنا une détente. شنو هي la détente؟ هي أن la pression تهبط، يعني العكس ديال la compression. La compression هي نطلعو la pression. La détente هي أننا نقصو la pression. شوف هنايا de manière à la ramener à sa pression initiale. يعني هنا راه في هاد الجملة هادي عاطيني شنو هي la pression finale اللي غنحصل عليها في هاد la transformation هادي. قالوا لي بغينا نرجعو لا بريسيون انيسيال، يعني في الاول دفعناها لا بريسيون ولات 10 بي زيرو، بغينا نرجعوها لبي زيرو اللي كانت فيها، ولكن هاد المره لا ترانسفورماسيون تبدلات ولات ادياباتيك ريفيرسيبل. دونك نديرو لو شيما ديالنا. غير بالنسبه للنوتاسيون نردو البال هنا باش ما نتلفوش. دونك في الاول عطاوني هما بي زيرو تي زيرو في زيرو ياك. في لا ترانسفورماسيون الاولى في السؤال الاول خاصني نسمي ليطا فينال، نسمي بي 1 تي 1 في 1. في لا ترانسفورماسيون اللي من وراها نسمي بي 2 في 2 تي 2. من الاحسن حيت لا بغيت ندير ديك في فينال في انيسيال بحال هكا غادي نتلف ما بين الترانسفورماسيون الاولى الثانيه والثالثه. دونك من الاحسن نديرو هاد القضيه هادي. يعني هنا هادي تي 1 تي 1 كتساوي تي 0، ثم هادي بي 1 وهادي في 1. نسمي في 1 ماشي في فينال. دونك هنا غادي ندير بي 1 في 1 et تي 1، ثم هنا بي 2 في 2 تي 2. ونخلي هنا شويه ليسباس فين نكتب هداك الشيء اللي كنعرف. دونك مثلا بي 1 كنعرفو بلي هي ليطا فينال ديال لا ترانسفورماسيون اللي قبل من هادي. دونك هي 10 بي 0 ياك، يعني كناخدو داكشي من هاد ليطا فينال ديال هاد لا ترانسفورماسيون هادي. بالنسبة لو فوليوم هو في 1 وراه لقيناه في السؤال اللي قبل. في 1 ناقص بي 0 فين هو في 1؟ في 1 هي في 0 على 10، دونك نكتب هنا يساوي في 0 على 10. وبالنسبة لتي 1 هي نفس تي 0. نشوف أنا في هاد لا ترانسفورماسيون هادي واش كنعرف شي حاجة. بالنسبة لبي 2 قالوا لي بلي غادي نرجعو لا بريسيون الأولى، لا بريسيون انيسيال، يعني نرجعو لبي 0. بالنسبة لفي 2 ما عنديش، وبالنسبة لتي 2 ما عنديش. وهادي اون ترانسفورماسيون لي هي ادياباتيك ريفيرسيبل. دونك التنظيم غادي يعاوني في الإجابة. نبداو بالسؤال الأول. السؤال الأول كيطلب مني نحدد لو فوليوم فينال لي هو في 2. دونك كيفاش كنحدد لي زانكونيو في لي ترانسفورماسيون لي هما ادياباتيك ريفيرسيبل؟ كنستعملو لي لوا دو لابلاس. إذا لي لوا دو لابلاس عندنا 3. نشوف انا اللي كتنفعني ملي غتخدم ليا في هذا كنكتبهم ب3 ونشوف اللي مزيانه بالنسبه ليا. دونك بما ان الهدف ديالي هو لو فوليوم عندي جوج، وحده فيها لو فوليوم على بريسيون، وحده فيها لو فوليوم على طومبيراتور. هاد جوج هادو نشوف اللي غتنفعني. الا درت هذيك اللي فيها لو فوليوم على طومبيراتور ما غتنفعنيش. علاش؟ حيت لا طومبيراتور ما عنديش فينال ياك. خصهم يكون عندي لا طومبيراتور انيسيال وفينال باش يمكن ليا نستعمل هذيك. نشوف هذيك اللي فيها بي مع في. اللي فيها بي مع في لاحظوا بلي عندي لا بريسيون انيسيال، عندي لا بريسيون فينال، عندي لا طومبيراتور انيسيال. اذا عندي لو فوليوم انيسيال، اذا عندي غير مجهول واحد. اذا اللي غادي نستعمل هي هذه. دابري لي لوا دو لابلاس بي فوا في على بويسونس غاما ايت اون كونستانت. انا غادي نستعملها في ليطا انيسيال و ليطا فينال. شنو كيساوي هاد لو برودوي بي في على بويسونس غاما في ليطا انيسيال؟ هو بي 1 بحال هكا الخدمه ديالي في 1 على بويسونس غاما كتساوي في ليطا فينال لا بريسيون في ليطا فينال سميناها بي 2، لا بريسيون لو فوليوم في ليطا فينال سميناه في 2 على بويسونس غاما. الهدف ديالي شنو هو انا؟ الهدف ديالي هو لو فوليوم في 2 ياك. اذا شنو كيساوي في 2؟ نخرجو في 2 على بويسونس غاما هي الاولى، هي بي 1 على بي 2 فوا في 1 على بويسونس غاما ياك. دونك شنو كتساوي في 2؟ كتساوي باش يمكن ليا نحيد هاد بويسونس غاما غادي ندير أس واحد على غاما، باش واحد على غاما تضرب في غاما تعطيني واحد.
إذن غادي تبقى عندي بي ان على بي دو كلشي أس واحد على غاما فوا في ان على بويسونس غاما أس واحد على غاما، يعني غتمشي تبقى ليا غير في ان. دابا ملي كنحصل على هاد ليكسبرسيون بسيطة فحال هاكا نمشي نعوض انطلاقا من لو شيما ديالي. دونك بالنسبة لبي ان شنو كتساوي بي ان؟ هي 10 بي زيرو. شنو كتساوي بي دو؟ هي بي زيرو. هادشي هادا أس واحد على غاما في ان. شنو كتساوي في ان؟ هي في زيرو على 10. دونك شنو غيبقى عندي؟ ندير الاختزال هنا بي زيرو تمشي مع بي زيرو، 10 أس واحد على غاما. هاديك العشرة اللي كاينة في المقام نطلعها الفوق تولي 10 أس ناقص واحد، يعني تولي 10 أس واحد على غاما ناقص واحد في زيرو. دونك هادي هي ليكسبرسيون ديال في دو درناها اون فونكسيون دو في زيرو. دونك هادشي اللي مطلوب مني انا في التمرين حسب هاديك الملاحظة الأخيرة. إذن السؤال اللي من وراه تيطلب مني لا فارياسيون ديال لا طومبيراتور دلتا تي. شنو كتساوي دلتا تي؟ هي لا طومبيراتور فينال يعني تي دو موان تي ان، ياك؟ لا طومبيراتور فينال ناقص لا طومبيراتور إنيسيال. بالنسبة لتي ان عندي، ياك؟ تي ان شنو هي؟ تي ان هي تي زيرو، مزيان. لكن تي دو معنديش، تي دو مجهول. إذن مرة أخرى غنستعمل لي لوا دو لابلاص باش نحدد شنو كتساوي تي دو. ألوغ تي دو شنو هي أين لوا غادي نستعمل في لي لوا دو لابلاص؟ هنا عندي الاختيار بصراحة، لأنه سوا استعملت هاديك اللي فيها تي مع في، سوا استعملت هاديك اللي فيها تي مع بي، بجوجهم صالحين ليا في هاد الحالة، حيتاش كلشي عندي دابا عندي مجهول واحد هو تي دو. دونك عندي لو شوا هنايا أين وحدة نستعمل. دونك هادي كنعرفو مثلا هادي نستعملوه تي فوا في على بويسونس غاما موان زا إيت اون كونستونت. إذن غنستعملها ما بين ليطا إنيسيال و ليطا فينال. دونك في ليطا إنيسيال عندي تي ان في في ان على بويسونس غاما موان زا، في ليطا فينال كتساوي تي دو في في دو على بويسونس غاما موان زا. إذن نخرجو الهدف ديالنا اللي هو تي دو كتساوي دونك هي تي ان فوا في على بويسونس في ان على بويسونس غاما موان زا على في دو بويسونس غاما موان زا اللي هي تي ان. هادوك نجمعهم في بويسونس وحدة تبقى في ان على في دو كلشي أس غاما موان زا. دابا ملي كتولي القضية مبسطة فحال هاكا نمشي نعوض. بالنسبة لتي ان هي تي زيرو، بالنسبة لفي ان هي في زيرو على 10، في دو هي اللي حددناها في السؤال اللي فات هي 10 أس واحد على غاما ناقص واحد مضروبة في في زيرو. هادشي كامل أس غاما ناقص واحد. دونك تبقى عندي تي زيرو فوا في زيرو تمشي مع في زيرو، هاد 10 اللي عندي هنايا تهبط لتحت تولي ليا واحد على 10 أس واحد على غاما ناقص واحد زائد واحد، ياك؟ دونك هي 10 أس واحد على غاما في المقام، إلا طلعت الفوق تولي 10 أس ناقص واحد على غاما. 10 أس ناقص واحد على غاما هادي أس غاما موان زا. دونك غتبقى عندي تي زيرو في 10 أس واحد على واحد ناقص غاما على غاما ناقص غاما موان زا هي واحد ناقص غاما على غاما. دونك نمشي نعوض. بما أن الهدف ديالي هو دلتا تي اللي هي تي فينال موان تي إنيسيال، تي فينال هي تي زيرو في 10 أس واحد ناقص غاما على غاما، و تي إنيسيال هي تي زيرو. يمكن ليا نعمل مثلا تي زيرو عامل 10 أس واحد ناقص غاما على غاما موان زا. دونك هادي هي ليكسبرسيون دو دلتا تي اون فونكسيون ديال داكشي اللي مطلوب مني. عندي غاما عندي تي زيرو هنايا. ندوزو لا كيسيون سي. الوغ لا كيسيون سي كطلب مني نحسب لو ترافاي. دونك لو ترافاي دون لو كا دون ترانسفورماسيون ادياباتيك. تبعو معايا هنا لأنه مدرناهاش في الدرس. دونك بار ديفينيسيون شنو كيساوي لو ترافاي؟ هو موان هو لانتيغرال ديال دي في، ياك؟ واخا بور اون ترانسفورماسيون ادياباتيك شنو كنعرفو؟ غنستعملو هادي لي لوا دو لابلاص بي فوا في على بويسونس غاما كونستونت تي اون كونستونت. وهاد لا كونستونت هادي كيمكن لي نعرف شنو كتساوي. مثلا نخدم بليطا إنيسيال و ليطا فينال. ليطا إنيسيال تعطيني بي ان في في ان على بويسونس غاما، و في ليطا فينال هي بي دو في في دو على بويسونس غاما. تبعو معايا هنايا حيت كاين واحد لي ديتاي ديال الحساب اللي غادي يخليوك ما تضيعش بزاف ديال الوقت في لي كالكول. دونك شوف معايا شنو غادي ندير. غادي ناخد هاد لانتيغرال هذا
موا نخرجها برا باش ما نبقاش مرضاني. لانتيغرال بوغ لا بريسيون نعوضها من هنايا من لي لوا دو لابلاس من هادي. لا بريسيون شنو هي هاديك لا كونستونت elle v à la puissance gamma. Elle est v à la puissance gamma fois dv. Constante تخرج من الانتيغرال تبقى موا لا كونستونت في الانتيغرال ديال واحد على v à la puissance gamma dv كتساوي موا لا كونستونت الانتيغرال بواحد على v à la puissance gamma شنو هي v أس ناقص gamma فوا dv كتساوي موا لا كونستونت. الوغ تفكروا معايا هنا في الدوال الأصلية في لي بريميتيف شنو كتساوي لا بريميتيف الدالة الأصلية ديال إكس على بويسونس أن دي إكس هادي كتساوي واحد على أن زائد واحد في إكس أس أن زائد واحد ياك اللي هنايا في هو إكس ياك تندير دي في و أن هو ناقص غاما. إذا نطبقو هاد القضية تبقى عندي دونك هنايا تبقى عندي واحد على أن زائد واحد يعني واحد على ناقص غاما زائد واحد ياك فوا إكس لي هو في أس ناقص غاما زائد واحد. هادي من ليطا إنيسيال يعني شنو هو ليطا إنيسيال هو في أن و ليطا فينال هو في دو في هاد لا ترانسفورماسيون لي عندي هنايا. دونك هاد واحد على ناقص غاما زائد واحد تخرج برا حيت كونستونت تخرج من الانتيغرال تبقى عندي موا لا كونستونت على واحد ناقص غاما. ناقص غاما زائد واحد هي واحد ناقص غاما. هداك الكروشي ديال الانتيغرال نفرقو دابا يعني نعوض في الأول في فينال تبقى في فينال أس واحد ناقص غاما ناقص نعوضو في بفي أن هي في أن أس واحد ناقص غاما. واخا نفرقو دابا هادشي واحد ولا ناقص واحد على واحد ناقص غاما تبقى هنايا. هاد لا كونستونت غندخلها لداخل. هاد لي ديتاي مهمين شوفو معايا مزيان. هاد لا كونستونت غندخلها لداخل. كونستونت في في فينال أس واحد ناقص غاما ناقص لا كونستونت في في أن أس واحد ناقص غاما. غتقولي بلي هادشي غير حساب. لا تبع معايا مزيان لهاد القضية اللي غادي ندير دابا كتساوي ناقص واحد على واحد ناقص غاما فوا هاد لا كونستونت هادي شنو كتساوي كيف ما قلنا سوا هي بي أن في أن أس غاما ولا بي دو في دو أس غاما. ألوغ هنا في هاد الأولى هادي هنا في فينال شنو كتساوي في فينال هي في دو دونك هنا في دو على بويسونس أن موان غاما. غادي نجي لهاد لا كونستونت هادي اللي حدا في دو وغنعوضها اون فونكسيون ديال في دو يعني غادي ناخد بي دو فوا في دو على بويسونس غاما. دونك بي دو فوا في دو على بويسونس غاما فوا في دو على بويسونس أن موان غاما موان وهاد لا كونستونت في المرة الثانية غادي نعوضها ببي أن فوا في أن على بويسونس غاما فوا في أن على بويسونس أن موان غاما. هذه هي التفاصيل اللي بغيتكم تردوا ليها البال باش ما نطولوش علينا في الحساب حيت لا خلينا داكشي غير مرون غادي يخرج لكم واحد ليكسبرسيون اللي معقده شويه اللي حتى في الكالكولاتريس تجيكم صعيبه في الكتابه. دونك هاد ناقص واحد ندخلها نحيدها يعني تبقى واحد على غاما ناقص واحد فوا بي دو في دو أس غاما في في دو أس واحد ناقص غاما نجمعهم في أس واحد غاما زائد واحد ناقص غاما هي تبقى ليا في دو موا نفس الحاجة بي أن في أن أس غاما في في أن أس واحد ناقص غاما هي في أن. دونك ولات ليكسبرسيون دابا بلو فاسيل ماشي فحال ولا بلو سامبل حيت لا خدمتو بداكشي غير هكاك غتجيكم واحد ليكسبرسيون لي هي طويلة بزاف. دونك عقلو على هاد لاستيوس هادي. دونك تبقى عندي بواحد على غاما موان زا بي دو فوا في دو. دونك هنا نعوض داكشي لي كنعرف. الوغ بالنسبة لبي دو شحال هي بي دو هي بي زيرو بي زيرو في دو هي هادي لقيناها في السؤال اللي قبل في دو هي في زيرو في 10 أس واحد ناقص غاما هي في زيرو في 10 أس واحد على غاما ناقص واحد موا بي أن هي بي زيرو على 10 بي زيرو 10 بي زيرو. وبالنسبة لفي أن دونك كلشي عندي هنايا دائما تكون حدايا الورقة اللي فيها هاد لي شيما هادو باش دابا شنو خاصني في أ ياك هي في زيرو على 10. شوفو واش كاين شي اختزالات. دونك مثلا 10 تمشي مع 10 يمكن لي نعمل بي زيرو فوا في زيرو
وفعلا هداك الشيء اللي مطلوب مني أنا. مطلوب مني المعطيات كاملين ولا النتائج يكونوا اون فونكسيون ديال بي زيرو و في زيرو. عامل العشرة أس واحد على جاما ناقص واحد ناقص واحد. دونك هذا هو لو ترافاي، وهذه هي الطريقة باش كنحسبو لو ترافاي بوغ لي ترانسفورماسيون أدياباتيك. من بعد طالبين مني نستعمل ولا نحدد لا فارياسيون ديال لينيرجي انترن. شنو غادي نستعمل هنا؟ لو بروميير برانسيب. دونك on a d'après le premier principe delta U كتساوي Q plus W كتساوي هنا اون ترانسفورماسيون ادياباتيك، يعني Q شنو كتساوي؟ هي زيرو بلس W، et donc delta U هي نفسها P0 V0 sur gamma moins 1 10 à la puissance 1 sur gamma moins 1 moins 1. السؤال الموالي دابا يمكن سالينا من هاد لا ترانسفورماسيون هادي، حددنا لو ترافاي et la variation de l'énergie interne. Alors on donne le rapport des chaleurs massiques à pression et à volume constant, gamma, le coefficient de la place ولا كيتسمى le rapport des chaleurs massiques هو gamma كيساوي 5 على 7. هنا راه كاين غلط في هاد هنا ان غاز دي اتوميك بارفي، شفناها في الدرس ان غاز دي اتوميك بارفي لو كوفيسيون دو لا بلاص ما كيساويش 5 على 7. دونك نفكروا بهاد القضيه، لقينا غاما هو بو ان غاز دي اتوميك دونك 7 على 5 يمكن 7 على 5، لانه حنا عارفين واحد القضيه ان غاما راه كبر قطعا من واحد ياك. هنا 5 على 7 لبسط كبر من المقام، إذن هادشي هذا صغر من واحد. مي غاما شفنا في الدرس أنه كبر قطعا من واحد، برهنا عليها بلا غولاسيون دو مايير سي بي موان سي في كيساوي ان ار، و ان ار كبر قطعا من زيرو، إذن سي بي كبر من سي في، إذن البسط كبر من المقام، إذن غاما خصو يكون كبر قطعا من واحد، راه هو 7 على 5 في هاد الحالة. واخا. دونك la troisième question. Le gaz est enfin ramené aux conditions initiales à pression constante. Donc هذه une autre transformation. رجعوا بيا ليطا initial. من هاد ليطا فينا اللي كنا فيه في السؤال جوج رجعنا لليطا initial. P0 V0 T0. Une transformation à pression constante يعني une transformation isobare. السؤال كيقول لي déterminer au cours de cette transformation A. La variation de l'énergie interne, le travail et la chaleur échangés avec le milieu extérieur. On représentera sur le diagramme de Clapeyron, ou le diagramme PV, le cycle des transformations étudiées. Donc, il m'a dit le schéma. هنا عندي l'état initial هو l'état final ديال la transformation اللي فاتت هو P2 V2 T2. Une transformation liée isopare يعني à pression constante. شنو تعطيني؟ قالوا لي غنرجعو للإيطا إنيسيال، يعني P3 هي P0 V3 هي V0 ثم T3 هي T0. نرجعو للإيطا إنيسيال، يعني هنا راه عندي اون ترانسفورماسيون سيكليك ياك ان سيكل. نبداو بأول سؤال، طلب مني لا فارياسيون ديال لينيرجي انترن. هنا ردو البال إلا مشيتي استعملتي لو بروميير برانسيب هنا، يعني درتي دبليو بلس كيو، غيبقى لك واحد المشكل، تلقى راسك كتضيع في الوقت. علاش؟ حيت اصلا الاسئله اللي جايين من بعد تيطلب مني دبليو كيو. اذا نرد البال هنا في هاد القضيه هادي خاصني نقرا الاسئله كاملين، حيت هنا الا مشيت خدمت بهاديك دبليو بلس كيو نلقى راسي كنحسب في دبليو بوحدها وفي كيو بوحدها، كنضيع في الوقت، كنقلب على شي حاجه اللي مطلوبه مني حتى السؤال الموالي. اذا نقراو الاسئله مزيان باش نعرفوا شنو هي لا ميثود اللي غنستعملو. اذا ما غنستعملش هنا لو بروميير برانسيپ، نستعمل واحد العلاقه عندنا في الدرس اللي هي سي في دلتا تي، يعني سي في تي فينال موان تي انيسيال. دونك غتبقى عندي سي فوا تي فينال موان تي انيسيال. دونك شنو هي تي فينال؟ هي تي 3 و تي انيسيال هي تي 2. دونك سي فوا بالنسبه لتي 2 حسبناها تي 3 بعدا هي تي 0 موا، وبالنسبه لتي 2 راه حاسبينها ديجا في اون كيسيون بريسيدونت. دونك تي 2 لقيناها هي تي 0 في 10 أس واحد ناقص غاما
على غاما. تي زيرو في 10 أس 1 ناقص غاما على غاما. إذا يمكن لي نعمل ب تي زيرو. بالنسبة للسي في ملي غادي نجيبها نشوفو السي في مع العلاقة ديالها مع لي كوفيسيون دو لا بلاص، سوا نكون حافظهم ولا نستعمل هاد جوج العلاقات هادو باش نخرجهم. يعني اللي ما حفظهاش مثلا لقيتي مشكل في الحفاظة، عندك سي بي موان سي في كتساوي ان ار، وعندك غاما كيساوي سي بي على سي في. إذا هادي معادلة فيها جوج المجاهيل، جوج المعادلات جوج المجاهيل، يعني يمكن لي نخرج سي بي اون فونكسيون ديال غاما و سي في اون فونكسيون ديال غاما. في حالة ما حفظتيهاش اولا يبقى عندك الشك يمكن لك تتأكد من هنايا. المهم سي في راه هي ان ار على غاما موان زا. نعمل بالتي زيرو حتى هي، في التي زيرو عامل 1 ناقص 10 أس 1 على غاما ناقص غاما راه هي 1 على غاما موان زا بحال هاكا. دونك هادي هي دلتا او. علاش عوضت السي في هنايا؟ لأنه السؤال في الآخر تيطلب مني في هاديك ان بي، طالب مني نبين ما تكونش عندي السي في لي زيكسبرسيون ديالي، إذا تكتب لي السي في بحال هاكا ما مقبولاش. دونك و ان ار حتى هي يمكن ما مقبولاش. انا ما عرفتش هنايا واش استعملنا ان ار. نشوف ولا نرجع هنايا لهاد ان بي نشوفو ان ار. طالب مني غير بي زيرو في زيرو تي زيرو بي ا اي غاما. هاد بي ا شنو هي؟ بي ا هي 10 بي زيرو. مالينا، راه هنا هاد القضية ديال انه داير بي ا هنا ما عندها حتى معنى، لانه كاينة بي زيرو. علاش ندير انا بي ا؟ حيت كاينة بي زيرو، الا بانت ليا بي ا في ليكسبرسيون ديالي راه ديجا غنعوضها بعشرة بي زيرو. دونك هنا ماشي ضروري ندير ليكم هاد بي ا هنايا. لكن شوفوا معايا انه طالب مني غاما، ما كايناش سي في وما كايناش ان ار. اذا هذيك ان ار منين غادي نعوضها انا؟ دونك خاصني نحيد ديك ان ار. منين غادي نعوضها؟ من بي في كتساوي ان ار تي. بي في كتساوي ان ار تي، يعني شنو كتساوي ان ار؟ هي بي في على تي، ياك؟ بي في على تي شحال كتساوي؟ هنا هاد بي في على تي غادي ناخدها في ان انستون كيف ما بغيتو يكون، حيتاش ان ار راه اون كونستونت في ان غاز بارفي دائما كيف ما كانت لا ترانسفورماسيون وكيف ما كان ليطا. حيت ان ار معروفة كونستونت، يعني كي في ان سيستم فيرمي وصافي. اذا انا غناخد بي و في و تي على حساب داكشي اللي انا باغي. غناخد بي زيرو وغناخد في زيرو وغناخد تي زيرو. دونك غتبقى ليا دلتا يو كتساوي ان ار، يعني بي زيرو في في زيرو على تي زيرو في تي زيرو 1 غاما موان زا في 1 ناقص 10 أس 1 على غاما ناقص 1. تي زيرو تمشي مع تي زيرو. فينالمون بي زيرو فوا في زيرو sur gamma moins 1 fois 1 moins 10 à la puissance 1 moins gamma moins 1. هذه هي la variation de l'énergie interne en fonction ديال les paramètres دومونتي. واخا السؤال الموالي كيطلب مني لو ترافاي إلى شالور. اشنو غادي ندير؟ الفكرة هنا نحدد وحدة فيهم حسب الترتيب ديال السؤال، والاخرى من لو بروميي برانسيب. لو بروميي برانسيب دائما جوج المجاهيل، مجهول واحد عندي جوج الحوايج الاخرين تنعرف بهم المجهول ديالي. دونك حسب الترتيب ديال السؤال شنو اول حاجة كيطلب مني نحددها؟ لو ترافاي هو الاول. دونك غادي نحدد لو ترافاي هو الاول، ومن بعد نستنتج شنو كتساوي كو. دونك دبل شنو كيساوي؟ هو ناقص الانتيغرال ديال بي دي في كتساوي ناقص لا بريسيون كونستونت، هادي اون ترانسفورماسيون ايزوبار. دونك بي تخرج برا، الانتيغرال دي في. شنو هو الانتيغرال ديال دي في؟ هو دلتا في. دونك موان بي فوا دلتا في. دونك موان بي دلتا في يعني في فينال موان في انيسيال. على حساب لا ترانسفورماسيون ديالي انا عندي في 3 موان في 2 في 3 موان في 2 ثم نعوض. بوغ لا بريسيون هنا عندي الحق نعوض بي 2 ولا نعوض بي 3، يعني هما راهم متساويين اصلا. يعني بي 0 موان بي 0 في 3 هي في 0 و في 2 غادي يكون ديجا حددت ليكسبرسيون ديالها في سؤال سابق. في 2 دونك نشوفو شنو كتساوي في 2. دائما اطرو النتائج. هي 10 أس 1 على غاما ناقص 1 في 0. 10 أس 1 على غاما ناقص 1 في 0. كاين واحد التعميل ب في 0 تبقى موان بي 0 فوا في 0
عامل واحد ناقص 10 أس واحد على غاما موان زا، اللي هي بي زيرو فوا في زيرو. بعض الخطوات كيكونو غير زايدين بغيتي ديرهم معندكش الوقت مديرهمش. هنا هاد ناقص ندخلها لداخل باش يبقى ليا 10 أس واحد على غاما ناقص واحد، كلشي ناقص واحد. دونك هذا هو لو ترافاي اون فونكسيون ديال لي بارامتر لي طالبين مني. من بعد مطلوب مني لا كونتيتي دو شالور، هنا يمكن لي نستعمل لو بروميير برينسيپ. دونك كيو كتساوي دبليو موان ولا دلتا يو موان دبليو، هادي من لو بروميير برينسيپ. وبجوج بيهم عندي هنايا، سوا انني ندير هاد العلاقة هادي شفناها في الدرس. دونك سي بي فوا تي فينال موان تي انيسيال، يعني فوا دلتا تي، اللي هي سي بي فوا دلتا تي شنو هي تي تخوا موان تي دو. بالنسبة للسي بي غنعوضها اون فونكسيون ديال لو كوفيسيون دو لا بلاص، هي غاما ان ار على غاما موان زان فوا تي تخوا موان تي دو. بالنسبة لتي تخوا هي تي زيرو، و تي دو هي شحال لقينا تي دو ديجا ليكسبرسيون ديالها هي هادي تي زيرو في 10 أس تي زيرو في 10 أس واحد ناقص غاما على غاما، ثم نعملو بتي زيرو تبقى عندي غاما على غاما موان زا في ان ار تي زيرو عامل واحد ناقص 10 أس واحد ناقص غاما على غاما. شنو غادي نديرو لهاد ان ار تي زيرو؟ ان ار تي زيرو نعوضوها ب بي زيرو فوا في زيرو. ان ار تي ايكال بي في، دونك بي زيرو فوا في زيرو ايكال ان ار تي زيرو. دونك ان ار تي زيرو سي بي زيرو فوا في زيرو على غاما موان زا في واحد ناقص 10 أس واحد ناقص غاما على غاما. دونك سوا نخدمو بهادي ولا نخدمو لو بروميير برينسيپ، سي لا ميم شوز. الوغ لا كيسيون سي كيطلب مني ندير لو دياغرام دو كلابيرون ولا لو دياغرام بي في. الوغ تبعو معايا هنايا باش نعرفو كيفاش كنديرو الانشاء ديال هاد لو دياغرام. دونك عندو بعض الطرق اللي خاصنا نردو ليهم بال، الا تعلمنا ليهم مغاديش نلقاو مشاكل في هاد لو دياغرام بي في اللي هو التمثيل ديال بي اون فونكسيون ديال في. اول خطوه هي انني نمشي ناخد هادوك لي فالور بارتيكولير ديال لي بريسيون لي فوليوم. يعني شنو؟ يعني خاصنا نبين بي زيرو و نبين بي زيرو و بي ان و بي دو و بي تخوا، و نبين في زيرو و في ان و في دو و في تخوا. ماشي ضروري ناخد لي فالور اكزاكت، يعني في زيرو شحال كتساوي بالضبط، لا هادشي ماشي ضروري. المهم ان داكشي يكون منطقي. ما معنى منطقي؟ مثلا عندي في زيرو في ان كبر من في زيرو، ما خاصنيش انا نبين العكس في لو دياغرام. ما خاصنيش نجي نبدا نحط لي فالور، مثلا نجي هنا ندير في زيرو ونجي هنا ندير في ان. خصني نحترم داكشي يكون منطقي. يعني الا كانت في ان اكبر من في زيرو نحترم هاد القضيه، نبين في ان راه فوق من في زيرو بحال هادشي. نبداو ببي زيرو مثلا. بي زيرو غنحطها فين ما حطيتها هنايا، مثلا هنا بي زيرو شحال كتساوي بي ان؟ بي ان هي 10 بي زيرو. يعني الا خديت مثلا هنا تدريجة، مثلا هادي هي بي زيرو، خاصني ناخد 10 بي زيرو، يعني هادي 10 المرات، واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة سبعة تمنية تسعود 10. هادي هي بي ان. هاد لي ديطاي فحال هكا بهاد الدرجة هادي ماشي ضروريين 100% على حساب الأستاذ تاني. يعني ممكن انك دير ليه بي ان هنا ماشي مشكل، صافي. على حساب الأستاذ كيف ما قلنا، يقدر يركز في هاد الجزئية هادي، يقولك أنا عطيتك بي ان كبر 10 المرات بي زيرو، خصك تبينها ليا في الدياغرام. وفاش كتحط انت بي زيرو، حيت أول قيمة خاصك تحطها فين ما حطيتها. مثلا جيت انت درتي بي زيرو هنا، غتعرف بلي باش تبين بي ان خاص الورقة تكون كبيرة بزاف، دونك غتحاول تمسح هاديك بي زيرو اللي درتي في الأول وتهبطها لتحت باش يمكن لك دير 10 المرات بي زيرو فوق منها. مفهوم هاد القضية؟ دابا بالنسبة لبي دو، بي دو شحال كتساوي؟ راه دائما نرجعو لهادوك لي شيما ديالنا، راه فيهم لي ريزولطا كاملين، ولا نأطرو لي ريزولطا باش ملي نحتاجوهم في الدياغرام نرجعو ليهم. مهم جدا العامل ديال الوقت هنايا.
بالنسبة لبي ان شحال؟ بالنسبة لبي دو هي بي زيرو، بي دو هي نفسها بي زيرو، ياك؟ بي ان هي 10 بي زيرو هادي، من بعد من هاديك 10 بي زيرو إلا عقلتو رجعنا لبي زيرو مرة أخرى، دونك هادي هي بي دو. و بي تخوا هي نفسها بي دو، حيتاش رجعنا للإيطا إنيسيال، هادشي كامل راه عندنا في لي ريزولتا لي اطرناهم، دونك كلشي كاين. بالنسبة لو فوليوم دابا، لو فوليوم أنا في زيرو مثلا غنجي نديرها هنا، في ان شحال كتساوي؟ هي في زيرو على 10. إذا كيفاش يمكن لي نبين في زيرو على 10 هنايا؟ يعني خاصني نبين أن في زيرو صغر 10 المرات من في ان صغر 10 المرات من في زيرو، إذا ميمكنش لي نديرها هنايا، ما عندي ما ندير بالزحام أنا، غنحيد هاديك لي درت في الأول، أنا غنديرها بقلم رصاص ولا في الوسخ، وغنجي ندير في زيرو هنا، باش 10 المرات دابا نقسم هادشي هذا على 10 تكون ساهلة. يعني ناخد 10 ديال التدريجات في زيرو مثلا، بغيت نحترم هادشي، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10، هادي هي في زيرو. دونك في زيرو على 10 اللي هي في ان غتكون هنا، هادي هي في ان. و في دو شحال كتساوي؟ واخا في دو لقينا ليكسبرسيون ديالها هي 10 أس واحد على غاما ناقص واحد في زيرو. منمشيش ندير لابليكاسيون نوميريك ديال كلشي نحسبها، لا، إلا درتها ماشي مشكل. ما درتش هاد لابليكاسيون نوميريك ندير غير هادي باش نعرف على الأقل بدلالة في زيرو واش هي كبر من في زيرو واش هي صغر من في زيرو، باش نعرف فين نديرها، واش غنديرها هنا واش غنديرها هنا. دونك هادشي مهم. إلا حسبتو هاد 10 أس واحد على غاما ناقص واحد، غاما شحال كيساوي؟ هو 7 على 5. دونك إلا حسبتو هادي غتعطيكم تقريبا جوج، واحد على جوج، تقريبا واحد على جوج في زيرو، 0.5 0.51. ماشي مهم هاد التفاصيل هادو. إذا في زيرو مقسوم على جوج، إذا غناخد هادشي هذا نقسمو على جوج، غنجي نص هنايا ندير في دو. في تخوا شحال؟ رجعنا ليطا إنيسيال، دونك هادي هي في تخوا. دونك ملي بينت دابا هاد لي فالور مزيان، ندوزو دابا نديرو الرسم. كنبدا بأول نقطة اللي هي بي زيرو في زيرو، بي زيرو في زيرو هي هادي تقاطع، يعني ها هي بي زيرو وها هي في زيرو. هاد النقطة هادي نسميها أ مثلا، نسميها أ ولا نسميها زيرو مثلا. من بعد نشوف لا ترانسفورماسيون ديالي دابا من البداية. شنو هي لا ترانسفورماسيون؟ كومبريسيون ايزوتيرم. كومبريسيون يعني شنو؟ يعني لا بريسيون طلعت. المهم راه عندي بي ان وعندي كلشي، انا نبين لي بوين بعدا، نبين لي بوين كاملين. في ان بي ان هي هادي، هادي هي لو بوين بي. بي دو في دو، بي دو في دو هي هادي، هادي هي لو بوين نسميه مثلا سي. ثم اخيرا بي تخوا في تخوا هي نفسها ا، حيت غنرجع لأ في الاخر. دابا نرسم دابا من أ ل بي، خصني نرسم من أ ل بي، ياك؟ لا ترانسفورماسيون كي دايرة ايزوتيرم، ياك؟ دونك ماشي مهم نرسموها حنا فحال هكا، منديرش مستقيم، نتفادى انني ندير مستقيم، خاص تكون فحال هكا. ثم من بي ل سي، هاد لا ترانسفورماسيون هادي ادياباتيك. من بي ل سي اون ترانسفورماسيون ادياباتيك. ثم من سي ل ا اون ترانسفورماسيون ايزو بار، يعني لا بريسيون كونستانت، يعني غيكون فحال هكا. في لو دياغرام بي في اون ترانسفورماسيون ايزوبار كتكون فحال هكا، حيت هادي هي لا بريسيون كونستانت. اون ترانسفورماسيون ايزوكور يعني فوليوم كونستون كتكون فحال هكا. واخا دونك هذا هو الدياغرام بي في. مازال ما ساليناش، خاصنا نديرو لورينتاسيون، يعني من ا ل بي، من ا ل بي خصنا ندير فحال هكا، ماشي من بي ل ا، من بي ل سي. حاول نبين هادشي هذا ما يكونوش مستقيمات، اتونسيون. ونعرف نفرق ما بين ادياباتيك و ايزوتيرم. قلنا باللي لادياباتيك كتميل بالزربة، يعني دغيا كتهبط، دغيا كتهبط القيمة صغيرة، بينما ليزوتيرم كتعطل فحال هكا عاد كتوصل لديك القيمة ديالها. لادياباتيك لا، كتهبط للزيرو نيشان فحال هكا. شفنا في الدرس شنو الفرق ما بين لادياباتيك و ليزوتيرم. دونك ردوا البال هنا ما يكونش مستقيم، ما ديرش فحال هكا، ضروري يكون واحد الميلان فحال هكا ولا فحال هكا. بالنسبة لا ترانسفورماسيون ايزوتيرم، هادي ادياباتيك هادي ايزوتيرم. دونك ردوا البال لهاد التفاصيل هادو.
دونك إلا احترمتو هادشي هادا كيكون لو دياغرام بي في صحيح 100% و كتاخدو النقطة كاملة.